الخيال منبع الابتكارات بالفعل زي ما كنا عم نشوف بالتقرير. عموما رح ننتقل لقافلة يوم جديد الآن، وبنرجع ننتقل لزميلنا أحمد أبو حماد من البحر الميت. بنصبح عليك يا أحمد وأهلا وسهلا فيكم. نعم رندا، صباح الورد وصباح الفل وصباح الياسمين إلك ولكل فريق برنامج يوم جديد، لكل متابعينا ومتابعين شاشة التلفزيون الأردني. بنصبح عليكم، بنصبح على كل مشاهدينا وعلى الهواء مباشرة من مجمع بانوراما البحر الميت، هذا الموقع السياحي الجميل والمميز اللي بقع على بعد 42 كيلومتر جنوب محافظة العاصمة عمان، على قمة جبلية مرتفعة مطلة على الضفة الغربية والبحر الميت. تم افتتاح هذا المجمع عام 2006 وهو عبارة عن صرح حضاري ومعلم إنساني بجسد تاريخ منطقة البحر الميت والمناطق المحيطة فيها من الناحية الجيولوجية والتاريخية والبيئية والدينية، وأيضا يعكس الواقع الجمالي والأثري والسياحي في المنطقة. وضم هذا المجمع متحف وقاعة مؤتمرات ومطعم ودكان للطبيعة ومدرج خارجي، وأيضا يوفر للسائح والزائر فرصة للاستمتاع بالمناظر الخيالية الخلابة الساحرة الموجودة في هذه المنطقة. طبعا مشاهدينا لحتى نتعرف أكثر على مجمع بانوراما البحر الميت راح يكون معنا الأستاذ إبراهيم الشياب مدير المجمع. أستاذ إبراهيم صباحك سعيد ويعطيك العافية. صباح الورد، يا أهلا وسهلا فيك. صباح الخير لك وصباح الخير لكل المواطنين ومشاهدينا، وصباح الخير لبرنامجكم الجميل اللي بيبث اليوم من مجمع بانوراما البحر الميت. نعم طبعا الكل بجوز زار البحر الميت بس مش الكل زار مجمع بانوراما. أول شيء حابين نحكي الموقع وين بالتحديد للي حاب يزوره. مجمع بانوراما البحر الميت بالبداية هو واقع على حافة جبل زارة. هذا المجمع اللي ما بيعرفوا كثير من الناس انه هو على حافة الصفيحة العربية، ايضا يقع جنوب العاصمة عمان وايضا غرب على محافظة مادبة. يعني ممكن تزور هذا المجمع من الطرفين، من مادبة وايضا من عمان، من طريق البحر الميت من عمان ومن طريق البانوراما من مادبة. بالاضافة لزوارنا من العقبة باستطاعتهم انهم يزوروا الموقع من عند جسر البحر الميت اللي بيطلع قبل الفنادق باتجاه المجمع. نعم طيب شوي تعرفنا اكثر على هذا المجمع، يعني بضم العديد من المرافق والخدمات. تعرفنا عليه اكثر وتعرف المواطنين عليه اكثر. تمام. اولا هذا المجمع سيدي بدأ العمل فيه بعام 2006. انشئ هذا المجمع برعاية الحكومة الأردنية بدعم من جايكا اليابانية، ممثلة للحكومة اليابانية والشعب الياباني، مشكورين على هذا الجهد اللي بذلوه. هذا الموقع سيدي هو رابط بين البحر الميت وبين المناطق السياحية اللي موجودة في مادبة، خصوصا محافظة مادبة وأيضا جبل مكاور، وبيطل على المنطقة اللي خلينا نحكي المنطقة الهولي لاند بيسموها، اللي هي كلها منطقة البحر الميت من المقطس حتى متحف أخفض بقعة موجود تحت بجنوب البحر الميت. الموقع سيدي في مبنيين رئيسيين. المبنى الأول للموقع اللي هو المتحف، متحف بانوراما البحر الميت، وهذا المتحف مهم جدا وبيحكي عن التاريخ الطبيعي للبحر الميت وراح نحكي عنه بتفصيل أكثر إن شاء الله. هو الوحيد من نوعه هذا المتحف اللي بيحكي عن تاريخ طبيعي لمنطقة معينة، وأيضا هي أخفض بقعة على وجه الأرض. بنفس المتحف عندنا أيضا هناك موجود قاعة الاجتماعات. قاعة الاجتماعات اللي فيها قاعة طبعا هي مزودة بكل الأنظمة الحديثة، فيها نظام صوت، فيها نظام الإنارة والإضاءة، وأيضا هي تسع ل 140 شخص في ثياتر ستايل، وفيها غرفتين ترجمة فورية. ساحة النافورة مقابلة لهاي الغرفة قاعة الاجتماعات، وهي ساحة النافورة تستخدم أيضا في الكافي بريك وأيضا في العديد من الأحداث اللي بتصير عندنا هون والنشاطات. عندنا بالاتجاه الجنوبي للمتحف مدرج صغير معمول للنشاطات المدرسية والنشاطات الثقافية، بالإضافة للزارة تريل. الزارة تريل هذا الموقع، هذا الانشاء، هذا الزارة تريل على حافة جبل زارة. هذا ممشى الليفل تبعه ايزي وهو سيلف جايدد، يعني باستطاعة اي شخص يروح لهذا المكان. احنا بننصح الزباين انهم يزوروا هذا المكان، لكن ليس قبل الغروب، يعني ليس بعد الغروب، اسف، قبل الغروب. هذا الزارة تريل جاي على حافة جبل زارة ومطل، وفي كثير مناظر، مطل على الجبال البركانية اللي هي جبل مكاور، وايضا جبال اللي تحيط بحمامات معين. بالاضافة
على مطعم بانوراما البحر الميت، مطعم شرقي. هذا المطعم مطعم فيه ترسين خارجيات وفي صالة داخلية أيضا، وفي كمان انشئ جديد اللي هي خيمة بيت الشعر. بالإضافة أنه إحنا عندنا أماكن معينة نعمل فيها العشاء الرومانسي والعشاء الخاص بهاي المنطقة. أيضا الإطلالة الرئيسية للمجمع، لمجمع بانوراما البحر الميت، اللي فيها الماب الزجاجية هاي اللي بتعطينا المواقع التاريخية والمواقع الدينية المحيطة بالبحر الميت من الجانبين الأردني والفلسطيني. نعم ما شاء الله عليك، يعطيك العافية. طيب أستاذ إبراهيم، تحكي لي عن شو التجربة اللي بعيشها السائح أو الزائر في المنطقة، شو الشيء المميز اللي ممكن يشعر فيه بهالمنطقة غير عن مكان آخر؟ تمام. أولا مجمع بانوراما البحر الميت احتوائه على متحف البحر الميت اللي فيه معلومات مهمة جدا عن البحر الميت اللي أغلب الأردنيين للأسف ما بيعرفوها. هاي التجربة بصراحة لازم كل الأردنيين أول شيء يجربوها ويعرفوا إيش هاي المعلومات، نسبة ملوحة البحر الميت، ليش البحر الميت بهذا العمق، ليش البحر الميت شو راح يصير فيه بالمستقبل، وكيف تشكل البحر الميت. كل هاي المعلومات مهمة. هاي التجربة ما راح يعيشها أي سائح يجي على الأردن إلا يزور متحف بانوراما البحر الميت، لأنه هاي محصورة فقط بالبحر الميت. بالإضافة أنه يقدر كمان هذا السائح ياخذ الممشى، ممشى الزارة تريل، غير الإطلالات اللي موجودة على ترس المطعم والإطلالات اللي بيقدر السائح يدخل فقط لزيارة الموقع من دون استخدام المطعم ويستمتع بالإطلالات وغروب الشمس ويستمتع بالبحر الميت. المكان الوحيد تقريبا بالأردن اللي كاشف البحر الميت كامل وجبال فلسطين. لا تنسى أنه إحنا جبالنا كمان جبال القدس، جبال أريحة، جبال بيت لحم والخليل أيضا كلها واضحة يعني حتى اليوم يعني فيها نسبة وضوح جيدة، لكن في أغلب الأيام تكون واضحة وكل المباني مبينة، فهو يستمتع بالمنظر اللي ما راح يجد هذا المنظر بأي مكان موجود بالعالم. أكيد، يعني احنا مستمتعين كثير بالمنظر حوالينا. نعم. نحكي شوي عن أعداد الزوار والسياح للمنطقة. الحمد لله احنا الوضع بلش يتحسن الأيام هاي. للأسف حادثة البحر الميت الأخيرة أثرت شوي علينا لعدم معرفة الناس بموقع البحر الميت. الحادثة حصلت بعد الجسر المؤدي إلى بانوراما البحر الميت تقريبا ب4-5 كيلو. ناس كثير ما بيعرفوا انه البحر الميت هو بعيد عن حادثة البحر الميت. بصراحة الفترة شهر 11 و12 و1 و2 تأثرنا كثير من الحادثة اللي صارت. الأوضاع بلشت تتحسن الآن بهاي الفترة. بزورنا بمواسمنا العالية اللي هي موسم شهر 4 وشهر 3 وبالإضافة لشهر 5 هاي السنة، علما انه رمضان راح يزورنا ناس لأنه راح الجو يكون قريب من الجو الربيعي. أعداد يعني تقريبا بين 800 700 600 ل 1000 شخص بيزورونا، واغلب الزوار الاجانب اللي بيجوا لهذا المكان مهتمين بمتحف بانوراما البحر الميت ومهتمين باطلالاته. هذا المكان كثير ناس بيحبوا لانه بتحس انت حالك فوق الغيوم تقريبا. صحيح. كاشف كل شيء. صحيح. طيب نحكي عن بعض الخدمات والمرافق، يعني اي سائح او زائر بيجي للمكان كل الخدمات موجوده، كل المرافق موجوده، بيقدر كمان ينام بالمجمع اذا في متوفر مبيت. هذا سيدي الخطه هاي اللي احنا شغالين عليها ان شاء الله بالمستقبل. احنا كثير بنطلب منا المبيت بمجمع بانوراما البحر الميت، ولانه بنطلب منا هذا الشيء الان احنا تقدمنا تقريبا بطلب شبه رسمي لوزاره السياحه على اساس نقيم مخيم هنا. نقدر انه الناس اللي بتطلب تخييم، كثير من زوارنا الاجانب اللي بيزوروا هاي المنطقه بيطلبوا انهم يخيموا بخيامهم اللي موجوده معهم بهذا المكان. ما بنقدر نسمح لهم، لكن احنا بالمستقبل ان شاء الله مخططين نعمل تخييم هنا. من الاشياء الجديده اللي انشاناها بهذا المكان زي ما حكيت لك بيت الشعر، بالاضافه الى ستيج للودنج بيوسع تقريبا ل 800 ل 1000 شخص. غير انه احنا عندنا بالمطعم البدوين تنت هاي جديده اللي عملناها، واحنا شغالين على انه احنا نطور من هذا المكان، نخضر من هذا المكان. تعاوننا مع وزاره الزراعه كمان من اجل تخضير المكان، مهتمين بناء نوعين من النباتات اللي هم الالوفيرا اللي موجوده بكل مكان تقريبا، وهاي كلها جديده. عندنا حديقه للليمون كمان، عندنا حديقه اعشاب، عندنا شجره المجنونه مهتمين فيها بهذا المكان. عندنا ممشى كمان اسمه ممشى الجوافه جديد، هذا كله راح نشوف ثماره ان شاء الله هذا الموسم. ما شاء الله عليك، يعني انتم متخذين يعني محافظين على الطبيعه، محافظين على البيئه، وايضا عاملين تجانس رهيب بين الارض والمكان والطبيعه والسياحه، ويعني فعلا المكان بيسوى الكل يجي ويزور ويتعرف عليه اكثر. استاذ ابراهيم شكرا لك، صباحك سعيد ويعطيك العافيه. بعد كده راح ننتقل انه وياك للمتحف حتى نتعرف عليه اكثر. طبعا مشاهدينا مثل ما شفتوا كنا معكم على الهواء مباشره من مجمع بانوراما البحر الميت، تعرفنا اكثر مع الاستاذ ابراهيم الشياب مدير المجمع اكثر على هذا المكان الرائع والمميز. الان راح اخليكم مع بعض لقطات صباحيه لهذا
هذه الإطلالة البانورامية الساحرة على البحر الميت. بعد قليل راح نكون بمتحف البحر الميت، راح نتعرف عليه أكثر ونعرفكم عليه أكثر. خليكم معنا وتابعونا وتابعوا قافلة برنامج يوم جديد. صباحكم سعيد. مش معقول المنظر يا أحمد، أنا ولا عمري صح لي إني أروح على بانوراما البحر الميت، ولكن يعني فعلا المنظر بياخذ العقل بجنن. فيعطيكم ألف عافية، وإحنا رح نضلنا معكم على تواصل أكيد بقافلة يوم جديد، وزي ما عم بتشوفوا المنظر الرائع للبحر الميت.